الفترة اللي فاتت جالي على رسائل الصفحة كذا رسالة بيدوروا حوالين نفس الفكرة تقريبا. فقلت أجمع لكم أكتر مواقف شبه بعض في حلقة واحدة. وقبل ما نبدأ أول موقف، لو النوع ده من المحتوى عجبكم ياريت تشترك في القناة ولايك وشير، ده بيساعد الحلقة توصل لناس أكتر، دعمكم يفرق معايا. الموقف الأول، واحدة بعتة بتقول لي: يا صافي، كل حاجة في بيتي محتاجة موافقة ماما. لو قلت له نغير الأنتريه استنى اما اسال ماما. طب هنغير دهانات الاوضه نسال ماما، هي بتفهم في الحاجات دي. هنسافر يومين استنى اما اقول لماما يمكن تحب تيجي معانا. ده احنا لو حتى حبينا نتغدى بره ماما اللي ترشح لنا المطعم اللي نروحه، وممكن الاكل كمان. لدرجه ان اكتر من مره بعد ما بطلب منه نروح نتغدى بره ويوافق ويقول لي استني اما اطلب ما اشوف ماما، نفسي بتسدوا بعض. هو انا ليه حاسه ان البيت عندهم ماشي بختم رسمي، ختم موافقه ست الكل؟ الرسالة التانية صعبة أوي بصراحة. بتقول: كل تفاصيل حياتي عند ماما، البيت، القرارات، تفاصيل الشخصية جدا. بتعيط وبتكمل: لدرجة إن أنا مبقتش حاسة إن في خصوصية بيني وبين حياتي، عيوب جسمي قالها لها. بقيت حاسة إني مكشوفة قدامها. نزل من نظري، مش حاسة إن أنا متجوزة راجل، أنا متجوزة ماما. الموقف هنا مش مجرد تدخل في قرار وخلاص، لأ، ده إحساس بعدم وجود حدود، مفيش حدود. إحساس إن حياتها الخاصة خرجت بره بيتها، راحت لطرف تالت، فقدت أمانها معاه. المشكلة مش في حب الأم خالص، حب الأم وبرها حاجة طبيعية ما فيهاش نقاش. لكن المشكلة هنا لما كل قرار وكل تفصيلة في البيت فيها طرف تالت واقف معاهم طول الوقت. ساعتها الزوجين بتبقى العلاقة بينهم تقيلة، حتى لو ما فيش سوء نية، لأن بيت فيه اتنين بس في حد تالت واقف معاهم طول الوقت. ده بيضغط العلاقة من غير ما ياخدوا بالهم. وفي المقابل في ناس فاهمين التوازن ده كويس جدا، بيحبوا أهاليهم وبيبروهم، وفي نفس الوقت عارفين إن بيتهم له خصوصية وحدود، وفاهمين إن القرار النهائي لازم يطلع من الاتنين اللي عايشين مع بعض الحياة دي. الخلاصة، مش كل حد قريب من أمه يبقى ابن أمه، ومش كل تدخل يبقى سوء نية. في فرق بين إنك تاخد رأي وبين إنك تسلم حياتك لحد تاني. البيت مش محتاج حد ينافس، البيت محتاج اتنين يقرروا مع بعض. لو النوع ده من المواقف حصل معاكي احكي لنا حصل ايه، يمكن نتعلم سوا. مستنية رأيكم في التعليقات. أنا صافي ودي كانت حلقتنا النهاردة.